ازيكم يا شباب؟ ده أول سؤال في جون 19 c34. طيب تعالوا نشوف كده هنعمل ايه. أول حاجة بيقول لي f of x equal 2x power 3 plus x minus 12 so that the equation f of x equals 0 can be written as كذا. طيب طبعا أول حاجة هي في هنا cubic root، فأكيد أخلي x power 3 هي السبجكت، يبقى عندي 2x power 3 plus x minus 20 equals 0. هودي كل اللي جنب الإكس باور 3 الناحية التانية، هتبقى 20 minus x. طبعا أنا x باور 3 equal، هعمل كام ده 2 over 2، 20 divided 2 10، x divided 2 فهتبقى minus half x. أنا عندي x equal cubic root 10 minus half cubic root 10 half x. ده كده أول سؤال. اللي بعديها B will starting with x1 equal to 2.1 use the iteration formula with the numerical values very ماشي calculate the values of x2 and x3. أنا عارف إن أنا لو عايز أجيب x2 لازم أعوض ب x1، يبقى x2 equal cubic root 10 minus half أعوض ب x1 اللي هي كام 2.1 تطلع x2 equal 2.076. بعدين هعوض ب x3 عشان أجيب x3 أعوض ب x2 تبقى روت 10 minus half الفاليو اللي انا جبته، وعايز افريز اسم pieces اهو. طيب يطلع x3 equal 2.077. تمام. بعد كده بيقول لي using a suitable interval show that 2.077 is the root of the equation f of x equals 0 connect the three decimal places. قلت لو عايز اشو that ان في solution correct باستخدام interval لازم اجيب الانترفال اول حاجه. بعمل كده ازاي؟ راح جاي كده 2.077، بعدين ازود ديسيمال في الاخر اللي هو طبعا هيبقى ايه 0. بعمل ايه؟ ازود الرقم ده 5، يعني بدل 70 تبقى 75 واقلله 5، 70 minus 5 تبقى 65، واكتب بقيه الديسيمال زي ما هو هتبقى 2.07 2.07. وارجع ابص انا عايز اجيب روت لايه؟ لاف اوف اكس، يبقى هجيب اف اوف 2.0775 واف اوف 2.0765. وطبعا نعرف في الاتريشن علشان تطلع صح لازم واحده منهم تطلع بوزيتيف وواحده تطلع ايه نيجاتيف. ال 65 دي هتطلع لي نيجاتيف، انا ممكن اكتب لكم الفاليو بتاعها تبقى نيجاتيف 0.016، دي هتطلع 0.011. طبعا since there is a change in sign therefore alpha is a root of x equal 2.077 is a root من كذا root of f of x. اوكي. طيب اخر حاجه في دي يقول لي hence state a root of the equation كذا. انا عارف ان الروت ب 2.077. هنا ايه اللي حصل؟ ان الاكس دي اللي انا خليتها سبجكت لها اكس باور 3 هيبقى فيها هنا في جنبيها هنا بلس 2، يعني انا دي كده لو جيت احلها هلاقي ان انا هودي باكس بلس 2 باور 3 equal x plus 18 تبقى x plus 2 equal cubic root في هنا 2 كمان سوري، اودي 2 دي الناحيه الثانيه بالديفايدد equal 2 من هنا اودي الناحيه الثانيه بالديفايدد equal x plus 18 equal 2. هلاقي ان x plus 2 equal cubic root الكلام ده. فكل اللي حصل ان الاكسات اتعمل equation ماينس كام 2، فكل اللي انا هعمله ان انا هعمل الروت دي ماينس 2، يعني 2.077، يعني انا هلاقي هنا انا هودي ماينس 2 الناحيه الثانيه، فهلاقي ان هنا بقت 2.077
0.77 minus 2 equal 0.077. تاني انا هنا هبص على الايكويشن دي والايكويشن دي. ايه اللي حصل؟ اللي حصل ان انا هنا الاكسات كلها اتعمل لها ماينس 2 عشان هي بالاوبوزيت سايد. ماينس 2 هنا هي بلس، بس لما تروح الناحيه الثانيه تبقى ماينس 2. عشان كده اخدت الالفا دي قمت عامل لها ماينس 2. بس هو ده اللي حصل. طيب زي الترانسفورميشن بالظبط، انا عارف ان الاكس غلسه، فلو انا شلت كل اكس وحطيت مكانها اكس بلس 2 يبقى كل الاكسات اتعمل لها ماينس 2. ده كده كويستشن 1. طيب كويستشن 2 عايزنا انتجريت الكلام ده. طيب ايه؟ يقول لي انتجريشن 4 اكس بلس 3 على اكس. طبعا لو طالما مفيش ولا بلس ولا ماينس تحت يبقى اسهل حاجه ان انا اقسمها. 4 اكس على اكس تبقى 4 بلس 3 على اكس. عايز انتجريت الكلام ده. طيب 4 انتجريشن بتاعه يبقى ايه؟ هيبقى 4 اكس بلس، طالما اللي تحت لينير، طالما دي فراكشن واللي تحت لينير يبقى على طول اقدر اعمل ايه؟ لين. يبقى بلس 3 لين اكس بلس كام؟ سي. دي كده ايه؟ طيب بي. اللي given that y equal 25 solve the differential equation. عايزين solve the differential equation دي. عشان احل اي differential equation لازم احطها في الفورم ده. عشان احل اي differential equation لازم اخلي اول حاجه بعملها ان انا اخلي الفاريبلز لوحدها، يعني بسبريت الفاريبلز. اول حاجه بسبريت الفاريبلز. فاعمل ايه؟ اول حاجه هودي الاكس، هودي الواي باور هاف دي الناحيه الثانيه بالديفايدد، والدي اكس الناحيه دي بالتايمز. فيبقى عندي 1 اوفر واي باور هاف، وديت الواي دي الناحيه الثانيه دي واي equal 4x plus 3 على x dx. طب وانا ليه عملت كده؟ عشان انا عارف اكيد ان انا هريليت اللي فوق، فلما اجي سبريت الفاريبلز لو لقيت دي زي ما هي يبقى هسيبها زي ما هي اكيد، واودي اي حاجه الناحيه الثانيه. طيب فبعد كده هينتجريت ده وده. انا اوريدي ده انا عارف ان هو 4x plus 3 لن x plus c. طب ده الانتجريشن بتاعه هيبقى ايه؟ اول حاجه اخليها y باور نيجاتيف هاف، طالما تحت مش اقدر ازود الباور باي 1 تبقى هاي باور هاف على النيو باور، وفي الاخر يبقى عندي 2 y باور هاف equal 4x plus 3 لن x plus c. لو حطيت السي الناحيه دي او الناحيه دي مش فارقه، الاثنين صح. طيب لازم اعوض عشان اجيب السي. هو مديني y ب 25 لما الاكس كانت بكام؟ 1. تبقى 2 25 باور هاف equal 4 1 plus 3 لن 1 بلس سي. ساعتها السي هتطلع بكام؟ 25 باور هاف هايف دي هتبقى 10 equal 4 لان 1 بكام؟ بزيرو. فهتبقى 10 equal 4 بلس سي. ده معناها ان السي بكام؟ ب 6. 10 minus 4 ب 6. هرجع تاني اكتب الايكويشن. تبقى 2y باور هاف equal 4x plus 3 لن x plus 6. طيب هو عايز ان the form of y equal g of x all squared، فيبقى عندي y power half هودي ال 2 الناحية التانية divided، فتبقى 2x plus 3 over 2 ln x plus كام؟ 3. ده معناها ان y equal 2x plus 3 over 2 ln x plus 3 all power كام؟ 2. ده كده question 2. شوف question 3. معلش ثانية واحدة. طيب بيقول لي ايه هنا؟ بيقول لي the curve C as parametric equation x equal root 3 tan theta y equal 6 square theta. The Cartesian equation of C is كذا. State the value of k. طيب طبعا عشان اجيب الفاليو بتاع ال k
عشان اجيب الفاليو بتاع الكي هعمل ايه؟ عشان انا عارف ان الكي دي الاكسات. طب خلاص من 0 لكام؟ هعوض باي اوفر 3 هنا هتبقى روت 3 10. اكتب روت 3 10 باي اوفر 3 فتطلع الكي بكام؟ ب 3. هجيب الباي اوفر 3 دي واعوضها هنا ليه؟ عشان ده الدومين الاكسات. طيب بي find f of x is simplest for. عايز نحول بارامتريك لكارتيزيان. بسيطه ازاي؟ هقلت الاثنين دول ببعض عشان عارف ان ساك سكوير لو عايز اجيب قللتها بالتان هتبقى y equal ساك سكوير هي 1. انا عندي رول بتقول لي ان 1 بلس tan سكوير ثيتا equal ساك سكوير ثيتا، فساعتها هتبقى y equal 1 بلس tan سكوير ثيتا. طب انا عارف ان التان ثيتا بكام؟ باكس على روت 3. ساعتها الواي هتبقى ايكوال 1 بلس هشيل التان واحط مكانها اكس على روت 3 سكويرد، هتبقى واي ايكوال 1 بلس اكس سكويرد على كام؟ على 3. C. Hence or otherwise find the gradient of the curve at the point where theta equal pi over 6. طب خلاص انا عارف ان انا عشان اجيب الجريدينت اجيب دي واي باي دي اكس. دي واي باي دي اكس هتبقى كام؟ هتبقى 2 اكس اوفر كام؟ 3. ال 1 هتتشال وانزل ال 2 واقلل الباور باي 1. طيب عايزها لما ثيتا كانت باي اوفر 6 بس انا عندي اكس، فعشان اجيبها هعمل ايه؟ جاي عشان اجيب الاكس هعوض باي اوفر 6 هنا، يبقى عندي الاكس ايكوال روت 3 10 باي اوفر 6 فتطلع بكام؟ روت 3 10 باي اوفر 6 تطلع 1. ده معناها ان دي واي باي دي اكس اعوض الاكس ب 1 فتطلع كام؟ 2 اوفر 3. ده كده question 3. طيب question 4. Where the curve C has equation كذا find dy by dx in terms of x and y. طيب ده طبعا implicit عشان equation فيها x و y مع بعض equal حاجة. طيب تعالوا نشوف كده 3y equal negative x دي طبعا هتبقى باي بار قصدي هتبقى product rule علشان دول two functions times بعض، فهنا هيبقى 3y اليو داش بتاعتي هتبقى 3 وطالما عملت differentiation للواي احط جنبها dy by dx عشان دي implicit. طيب e والv equal negative 2x الv داش هتبقى ايه؟ انزل الاي زي ما هي تايمز differentiation باور اللي هو نيجاتيف 2 بعدين ده تايمز ده فيبقى عندي 3 dy by dx تايمز e باور نيجاتيف 2x بلس ده تايمز ده بس هنا عشان هنا في نيجاتيف 2 فتبقى ماينس 3y خليها بقى 6y على طول عشان 3 تايمز 2 تبقى 6y e باور نيجاتيف 2x الكلام ده ايكوال هعمل differentiation ده تبقى 8x plus 2y dy by dx بلس كام؟ 2 اللي هي هتبقى بلس 0 فهتتشال. طيب بعدين هخلي دي واي باي دي اكس مع بعض في ناحية يبقى عندي 3 دي واي باي دي اكس اي باور نيجاتيف 2 اكس ماينس 2 واي دي واي باي دي اكس ونودينا الناحية التانية فهتبقى 8 اكس بلس 6 واي اي باور نيجاتيف 2 اكس اخد دي واي باي دي اكس كومن هتبقى 3 e باور نيجاتيف 2x minus 2y equal 8x plus 6y e باور نيجاتيف 2x ده معناها ان dy by dx equal 8x plus 6y e باور نيجاتيف 2x على 3e باور نيجاتيف 2x minus 2y كده الفاينل انسر بتاعي. طيب Really the point P has coordinates 0 2 find the equation of the normal to C at P. عشان اجيب equation بتاعت line لازم معايا point وسلوب. طيب انا عايز انهي بوينت؟ بيقول لي coordinate 0 at P اللي هي بتاعت 0 2. طب اجيب الام ازاي؟ عشان انا معايا دي واي باي دي اكس اعوض الاكس بكام؟ ب 0 والواي بكام؟ ب 2 فيبقى عندي 8
ب 0 plus 6 times 2 هتبقى 12e باور negative 2 times 2 فهتبقى negative 4 على 3 e باور negative 2 لا سوري هي باور negative 2x مش 2y دي هتبقى negative 2 في 0 على 3e باور negative 2 في 0 minus 2 في 2. طيب تطلع ايكوال كام في الآخر؟ دي هتتشال e باور 0 ب 1 فدي هتبقى 12 على دي 3 e باور 0 ب 1 هتبقى 3 minus 4 يعني نيجاتيف كام؟ 1 معناها إن هي هتبقى نيجاتيف 12. طيب نورمال معناها إيه؟ نورمال معناها بيربنديكولار يبقى شالب ويلب يبقى في الآخر الام بتاعي بكام؟ 1 على 12 والبوينت ب 0 كام؟ 2 فهعمل y minus 2 على x minus 0 equal 1 over كام؟ 12 معناها إن 12y minus 24 equals x معناها إن 12y equal x plus 24 معناها إن y equal 1 over 12x plus كام؟ 24 divided 12 ده كده question 4. بص على السؤال ده بيقول لي a bath is filled with hot water the temperature of the water is ماشي after that is given by كذا where A and K are positive constants ماشي positive constants given the temperature of the water in the bath is initially 38 initially يعني at T equal كام؟ 0 theta كان ب 38 find the value of A وخلاص هعوض الثيتا كانت ب 38 equal 20 plus A e باور طبعا اي حاجه تايم 0 هتبقى 0 ده معناه ان ال A هتبقى كام؟ e باور 0 ب 1 38 minus 20 فهتلاقيها هتبقى بكام؟ ب 18 ده اول حاجه. طيب B the temperature of the water in bath 16 minutes after the bath has been filled is 24 point كام؟ 5 يبقى انا عندي دي ب 16 الثيتا كانت بكام؟ 24.5 show that كذا. طيب يبقى خلاص هعوض ب 24.5 equal 20 plus A احنا جبناها ب 18 E power negative K والتي بكام؟ ب 16 هحل دي هودي 20 بالماينس 24.5 minus 20 هتبقى 4.5 equal 18A power negative 16K. طيب هودي ال 18 بالديفايدد هتطلع 4.5 divided 18 1 over 4 يبقى عندي 1 over 4 equal A power negative 16K. طيب ده معناها لو أنا عايز أجيب الباور في الإي بعمل لن الناحية التانية فده معناها negative 16K equal لن 1 over 4 ده معناها إن K equal negative 1 على 16 لن 1 على 4. هل ده زي show that؟ لأ بس نقدر نوصله مش النيجاتيف دي ممكن أوديها بهناك بالباور فتبقى عندي 1 over 16 لن 1 over 4 باور نيجاتيف 1 اللي هي 1 over 16 لن 4. طب مش هقدر اقول ان ال 4 دي هي 2 باور 2 انا بعمل كل ده عشان اوصلها للمنظر ده انا عارف ان جوه هيبقى فيه 2 فهحول ال 4 ل 2 باور 2 هتبقى 1 over 16 لن 2 باور 2 وانا عارف ان لو في اي حاجه بالباور اقدر انزلها ف 2 times 1 over 16 هتبقى 1 over 8 لن كام؟ بيقول لي using the values for K and A find the temperature of the water 40 minutes after giving answer ماشي يبقى هعوض التي ب 40 أنا الثيتا equal 20 plus 18 E قلنا ال K ب 1 over 8 ln 2 فهتبقى negative 1 over 8 ln 2 وأعوض بكام ال T ب 40 عشان هو عايزها 40 minutes طلعت الثيتا بكام؟ نحط الكلام ده على الكالكليتر لأن الثيتا طلعت 20.6 عشان عايزها 3 طيب بيقول لي explain why the temperature of the water in the bath cannot fall to 19. طيب
اعرف منين؟ هجيب اللي هو الليميت. عشان اجيب الليميت بتاع اي حاجه بعوض التيب بانفينيتي. فهتبقى ثيتا ايكوال 20 بلس ايه بقى اللي هي 18 اي باور نيجاتيف كي وعوض التيب انفينيتي. طيب انا عارف ان اي باور انفينيتي ده معناها ان هي بزيرو. اي باور انفينيتي بشيلها كلها واحط مكانها زيرو عشان اعرف الجراف بيتند ان هو يروح لفين. اي باور انفينيتي زي الاسيمتوت كده، فبشيل اي كلها واحط مكانها زيرو. فالاقي ان هي بقت 20 بلس 0 في 18 بزيرو، فالاقي ان الثيتا بكام؟ ب 20. يبقى لما التي بتقرب للانفينيتي التمبرتشر بتقرب ل 20 اللي يعني اخرها وعمرها ما هتوصل لكام؟ يبقى 20. عشان كده اللور ليميت بتاعي ايكوال كام؟ 20. فده معناه ان هي مستحيل توصل لايه؟ ل 90. بس كده دي question 5. مع السؤال اللي بعديه question 6. بيقول لي ايه؟ طيب بيقول لي figure 1 shows a sketch of the graph with the equation كذا where a is a positive constant. ماشي. The graph caused the y-axis at point P and meets the x-axis at point Q as shown. Say the coordinates of P. Cones of P intersection مع الواي اكس، يعني احط الاكس بزيرو فتطلع y equal الاكس بزيرو، والواي هتبقى احط هنا تبقى موديلس tan A يعني tan A. طيب ده أول حاجة. تاني حاجة coordinates of Q. احط هنا الانترسكشن مع اكس اكس فاحط الواي بزيرو فتبقى y equal 4x plus 10a. هنلاقي ان الاكس هتطلع نيجاتيف 10a على 4 divided 2 يعني نيجاتيف 5 over 2a. تبقى نيجاتيف 5 over 2a بزيرو. يقول لي copy of figure مش عارف ايه in this copy sketch the graph with equation كذا modulus x minus a. فين الكوبي دي؟ خلينا هنا طيب وارسمه على اللي فوق دي وخلاص. طيب مودولس x minus a. طب انا اصلا عارف ان فين البتاع y equal مودولس x ده يبقى شكله عامل ازاي؟ مشهور ده الستاندرد. y equal مودولس x شكله عامل كده. فكل اللي انا هعمله ان انا هعمل له minus a، يعني هينزل تحت تشينج على الواي بنكتب a، فالجراف هيبقى عامل ازاي؟ بعمل كده. مش فارقه خالص a دي بكام. وطبعا هنا تبقى دي نيجاتيف a و a دي بنيجاتيف. عرفت منين؟ عوض الواي اكس، عوض الاكس بزيرو فهتبقى موديلس زيرو يعني زيرو، يبقى الواي بنيجاتيف ايه. طيب عوض الاكس بزيرو هيبقى عندي موديلس اكس ايكوالز ايه، فده معناها ان الاكس بايه مره والاكس بنيجاتيف ايه مره. ده لما عوضت الواي بزيرو، عشان كده شكل الجراف عامل كده يعني كده. طيب يقول طيب تعالوا نبص كده على سي. بيقول لي ايه هنا؟ بيقول لي hence or otherwise solve the equation كذا. طيب انا عندي عايز اسولف 4x plus 10a equals modulus x minus a. طيب انا عندي الجراف كان عامل كده، عندي نيجاتيف a و a ونيجاتيف a. طيب اول حاجه المودولس عادي كلها، فمره هاخد دي بالبوزيتيف فده معناها 4x plus 10a equal مره نيجاتيف 4x minus 10a equal. بس الفكره بقى هنا هو equal a. طيب لو انا عندي دي مودولس x minus a، انا مهتم بانهي جزء من الجراف هنا؟ بتاع النيجاتيف اكس. فعشان كده انا هحل دي مع نيجاتيف اكس ماينس a. فده معناها ان هيبقى عندي 5x ايكوال نيجاتيف 10 نيجاتيف a ماينس 10a فتبقى نيجاتيف 11a. ده معناها ان الاكس ايكوال نيجاتيف 11a على كام؟ 5. وهنا هتبقى نيجاتيف 3x ايكوال 9a. ده معناها ان الاكس ايكوال
9 divided negative 3 فهتبقى negative 3a. ده ليه الكلام ده؟ عشان ده انا بتعامل مع النيجاتيف اكس هنا. لو بصيت كده الانترسكشنز في النيجاتيف اكس بتاع الجراف ده في اكس ماينس ايه، فعشان كده قمت واخدها نيجاتيف اكس. اوكي، ما خدتش البوزيتيف. طيب عشان ده اللي هيجرانتي ان انا دخلت في النيجاتيف سايد بتاع الجراف. لكن اكس ماينس ايه ممكن تطلع بوزيتيف، لكن نيجاتيف اكس ماينس ايه والاي بوزيتيف ده معناها ان لازم هيبقى نيجاتيف نمبر. طيب ادي كده question 6. طيب question 7 بيقول لي express 5 cosine minus 3 sine in the form of r cosine theta plus alpha. برضه افك عشان اتاكد ان نفس الترتيب، تبقى cosine theta cosine alpha minus r sin theta sin alpha. كوزين الاول وكوزين الاول يبقى خلاص ممكن اعمل tan inverse تاني على الاولاني اللي هو 3 over كام 5 يطلع كام. اعمل shift 10 3 على 5 readings ايوه تطلع 0.5404 0.5404 وهتبقى ال r equal root 3 squared plus 5 squared. تطلع ال r equal root 34. أنا عندي ال r form بتاعتي هي root 34 cosine theta plus 0.5404. طيب بعد كده بيقول لي the height of sea water at H meters on harbor is modeled by كذا. calculate the times at which the motor predicts the height of sea water in the harbor will be 4.6 meters. فهو عايزني اعوض ال H كام الهايت بقى 4.6. طيب فده معناها ان 4.6 equal 6 plus. طبعا هبص على المنظر ده هلاقي ان هو الار 4 بس الثيتا متغيره ومعمول لها ديفايدد 2 فدي هتبقى بلس. ليه ديفايدد 2؟ عشان 5 بقت 2.5 والنيجاتيف 3 بقت نيجاتيف 1.5 فدي هتبقى روت 34 على كام؟ 2. كوزاين الثيتا بتاعتي بقى قلنا بقت 4 باي تي على 25 بلس 0.5404. طيب فده معناها ان انا هحل كوزاين 4 باي تي على 25 بلس 0.5404 equal هودي 6 بالماينس وهعمل كده هعمل divided root 3 over 2 4.6 minus 6 divided root 34 على 2 تطلع نيجاتيف 7 root 34 على 85. طيب هاجي احل دي واكتب الانجل كلها هتبقى 4 باي تي على 25 plus 0.5404 equal هعمل شيفت كوزين الكلام ده تطلع 2.07167. نفس الكلام هنا تطلع 4 باي تي على 25 plus 0.5404 equal. طبعا في كوزين بعمل 2 باي ماينس اللي طلع لي ده بعمل 2 باي ماينس الانسر تطلع 4.2115 4.2115. فاجيب التي ازاي؟ هودي دي بالماينس يعني 2.07167 minus 0.5404 بعدين اروح جاي مودي 25 بالتايمز فاروح جاي اعمل 20 تايمز 25 بعدين divided 4 باي بالتي خلي التي سبجكت يعني تطلع 3.03. هو عايز تايمز فراح جاي دايس على الزرار اللي في الكالكليتر اللي هو فيه العلامة دي عشان اعرف كام تطلع 3 hours and 3 minutes.
طيب نفس الكلام هنا هجيب التي هتطلع 4.2115 minus 0.5404 times 25 divided by 4 pi تطلع t equal 7.303 دوس على الزرار ده فتطلع 7 hours 18 minutes ده الفاينل انسر. اوكي طيب كده question 7 على question 8. طيب أول حاجة بيقول لي find f dash of x. طيب هجيب f dash of x ازاي؟ أنا عندي u v عشان quotient rule فيبقى عندي ال u 6x plus 2 فال u dash هتبقى إيه؟ 6. بعدين ال v ب 3x squared plus 5 ال v dash هتبقى 6x ده تايمز ده فهتبقى 18 x squared plus 5 times 6 30 الكلام ده minus 6x times 6x طلع 36x squared 6x times 2 minus 12x الكلام ده على 3x squared اللي هي ال v plus 5 whole squared 18x squared minus 36x squared طلع negative 18x squared بعدين minus 12x plus 30 على 3x squared plus 5 whole squared. نشوف لو دي ينفع تعملها factorization negative 18 negative 12 30 يطلع 1 minus x. ليه 1 minus x؟ عشان في رقم هنا بالنيجاتيف فلازم احط براكت بالنيجاتيف والتاني هيبقى 3x plus 5 على 3x squared plus 5 whole squared. أو الحقيقة هو في حاجة هنا هتخليني ما ينفعش أعمل الكلام ده. ليه؟ إن أنا لما عملت فاكتورايزيشن الكالكليتر بياخد كومن فاكتور لوحده يعني بيعمل رقم ديفايدد لوحده وهنا دي اكسبريشن مش ايكويشن فاللي أنا ممكن أعمله أحسن إن أنا آخد الأول الكومن فاكتور فأروح جاي نيجاتيف 6 عامل نيجاتيف 18 divided by negative 6 تطلع 3 فيبقى عندي 3x squared plus 2x plus minus قصدي سوري 5 ممكن بقى بعد كده اعمل فاكتورايزيشن دي او ما اعملش مش فارقه ممكن اسيبها كده عادي هو كده كده simplest فوق بس كده. طيب كده بيقول the curve has two turning points a maximum at point A and a minimum at point B use part A to find the coordinates of the point A and the coordinates of point B طبعا turning point معناها y dash equal كام؟ 0 فانا هحط الكلام ده equal 0 طبعا اللي تحت هيطير عشان اروح بالتايمز 0 فيبقى عندي نيجاتيف 6 3x سكويرد بلس 2x بلس سوري ماينس مش عارف الفرق دي معناها يعني ماينس 5 ساعتها بقى هيفرق ان احنا هنعمل فاكتورايزيشن طبعا نيجاتيف 6 هتفرق هتروح بالديفايدد فهتطير فتبقى 3x سكويرد بلس 2x ماينس 5 equal 0 هاجي اعمل لها فاكتورايزيشن هتطلع x ماينس 1 زي اللي احنا كنا كاتبينها من شويه اللي هي x ماينس 1 و 3x minus 5 تقريبا x minus 1 3x خدتوا بالكم ان دي طلعت لي نفس الفاليوز لما كانت نيجاتيف 18 minus 12x plus 30 ده ما ينفعش ليه؟ زي ما قلت لكم عشان الكالكوليتر بيعمل ديفايدد الرقم ده لوحده ده ما ينفعش طبعا طالما احنا هنا مش بنحل هنا دي اكسبريشن تطلع x equal 1 و x equal كام؟ معلش x equal 1 و x equal negative 5 over كام؟ 3 طيب يبقى ال A
الاكس بتاعتها ب1 وبي الاكس بتاعتها بنيجاتيف 5 على 3. طبعا لازم ارجع اجيب الواي، فاعوض في الاوريجينال، اعوض هنا ب1 تطلع كام؟ 6 في 1 6 بلس 2 8 8 على 8 فتطلع كام؟ تطلع 1 برضه. نفس الكلام هقعد بنيجاتيف 5 اوفر 3 في الاوريجينال اللي هي طلعت نيجاتيف 3 على 5. طيب بيقول لي state the cause of the maximum turning point of the function with equation كذا. طيب f of 2x plus 4 على الماكسيم، يعني انا شغال على ايه؟ طيب اي حاجه جوه البراكت بيبقى تشينج على الاكس بس بالاوبوزيت ساين عشان الاكس غلسه، ف 2x دي يعني انا هعمل x ديفايدد 2 فهتبقى ايه؟ هتبقى هاف a، يعني هاف تايمز 1 فهتبقى هاف. طيب وبلس 4 دي عشان بره البراكت تبقى على الواي فهتبقى بالبلس، فعمل 1 بلس 4 فهتبقى كام؟ 5. يبقى عملت الاكسات ديفايدد 2 والوايات بلس كام؟ 4. طيب دي اخر حاجه بيقول لي find the range of the function كذا. طب انا عارف ان دي هي دي، بس هنا بيقول لي ان الاكس اصغر منه الايكوال كام؟ 0، يعني هو واخد الجزء ده بس. معلش، هو واخد الجزء ده بس عشان اكس تريك، واخد الجزء ده بس. طب الجزء ده المينيمم بتاع الواي كام؟ اقل حاجه في الواي كام؟ اقل حاجه في الواي هي دي، وانا عارف ان الواي بتاعت بي بكام؟ بنيجاتيف 3 على 5، يبقى كده كده الواي جريتر ذان اور ايكوال نيجاتيف 3 على كام؟ 5. طيب وايه اكبر حاجه في الواي؟ هي النقطه دي. النقطه دي على الواي اكس، يعني اكس بكام؟ بزيرو. هعوض هنا الاكس بزيرو ولا هي طلعت كام؟ 2 اوفر 5 بس مور ذان اور ايكوال كام؟ 2 اوفر 5. اوكي ده كده question 8. طيب هنا question 9. We're using the formula of sin A plus B and the relevant double angle formula find the identity for sin 3x. يبقى أكيد sin 3x دي وعايزني أفكها. طالما عايزني أستخدم double angle A plus B هفكها sin 2x plus x عشان هنا الانجلز x، فهفك دي تبقى sin 2x cosine x plus cosine 2x sin x. عايزها كلها تبقى sin، فيبقى عندي sin 2x دي هفكها 2 sin x cosine x مضروبة في cosine x بلس cosine 2x دي هفكها حاجات sin فتبقى 1 minus 2 sin squared x مضروبة في sin x. فهنا هيبقى عندي 2 sin x cosine x times cosine x cosine square x بلس هدخل الساين دي جوه فتبقى بلس sin x minus 2 sin cubed x. cosine square x دي طبعا هحولها لساين برضو فتبقى 1 minus sin squared x. الكلام ده بلس sin x minus 2 sin cubed x. طيب هفك البراكت هيبقى عندي 2 sin x times 2 sin minus 2 sin cubed x plus sin x minus 2 sin cubed x. ده معناها 2 sin x plus sin x يعني 3 sin x minus 2 minus 2 فتبقى minus 4 sin cubed x. يبقى ال p ب 3 وال q بنيجاتيف 4. ماشي. طيب b عايزني انتجريت الكلام ده. من باي اوفر 2 لباي اوفر 6. sin 3x دي طبعا خلاص هشيلها واحط مكانها الكلام ده تبقى 3 sin x. ده معناها ان انا هانتجريت 3 sin x minus 4 sin cubed x. الكلام ده مضروب في ايه؟ في كوزين x dx. ده معناها ان انا هانتجريت 3 sin x كوزين x minus 4 sin cubed x كوزين x dx.
الكلام ده من باي اوفر 2 لباي اوفر 6. بص على المنظر ده، احاول استخدم تريجر، احاول اروح واجي، لان انا نفسي مش هوصل لحاجه، عشان في حاجه مهمه قوي لازم اخد بالي منها. مش ممكن اعتبر ده باور 1 ودي كانها ساين اكس اول باور 3، دي هي ودي هي. هلاقي ان انا عندي هنا براكت باور حاجه واللي جوه مش لينير، بس انا عارف ان الديفرنشيشن بتاع الساين ايه؟ كوزاين. الديفرنشيشن بتاع الساين كوزاين. طيب ده معناها ان الكي بتاعه موجود، فكل اللي انا اعمله طالما الكي موجود اقدر ازود الباور باي 1 تبقى 3 ساين سكويرد اكس على كام؟ على 2. عشان طالما الكي موجود بعتبر ان هو مش موجود، وازود الباور باي 1 divided by ايه؟ by new power. وبعدين هنا نفس الكلام هتبقى ماينس، انا عارف ان ساين differentiation بتاعها كوزاين، فتبقى ماينس 4 ساين باور 4 اكس اوفر كام؟ 4. بس الكلام ده من كام لكام؟ من باي اوفر 2 لباي اوفر 6. معلش يا جماعه بتاع ساعات بيعلق كده. طيب نروح هنا نعوض بقى مره بالباي اوفر 2 مره باي اوفر 6، تبقى 3 ساين. ما انساش ان انا على الكالكليتر بحط الكلام ده بره البراكت، فتبقى 3 ساين باي على 2 اول باور 2 على 2 ماينس، خلاص الفور هتتشال مع الفور فهتبقى ساين باي على 2 اول باور 4. ده اللي هكتبه على الكالكليتر. ماينس هعوض الباي اوفر 6 تبقى ساين باي اوفر 6 اول باور 2 على 2 ماينس ساين باي اوفر 6 اول باور 4. الكلام ده في الاخر هيطلع ب 3 اوفر كام؟ 16. اوكي ده كده كويستشن 9. طيب تعالوا نبص دلوقتي على كويستشن 10. طيب دلوقتي عايزني اكسباند الكلام ده، طبعا لازم اطلع البراكت فوق، فتبقى 2 بلس 3x باور نيجاتيف 3، ولازم الرقم ده يبقى 1، فاخد ال 2 بره وما انساش ان انا باخدها بالباور، فتبقى 1 بلس 3 ديفايدد باي 2 x باور نيجاتيف 3. 2 باور نيجاتيف 3 دي بتفضل زي ما هي، واول ترم بيبقى 1 كده بلس ده تايمز ده 3 اوفر 2 تايمز نيجاتيف 3 على x، هتبقى ماينس 9 اوفر 2 x، بعدين بلس الباور تايمز الرقم اللي قبليه نيجاتيف 4 على 2 فاكتوريال 3 اوفر 2 اكس اول سكويرد. عايزين نحدد الترم اكس باور 2، يبقى عندي دي 1 اوفر 8، هنا عندي 1 ماينس 9 اوفر 2 اكس. شوف الرقم ده هيطلع كام؟ نيجاتيف 3 تايمز نيجاتيف 4 divided by 2 فاكتوريال تايمز، ما انساش ان الباور 2 دي بتنزل على الرقم وبتنزل على الاكس، فانا هعمل تايمز 3 اوفر 2 اول باور 2 تبقى بلس 27 اوفر 2 اكس باور كام؟ 2. طيب هتبقى في الاخر 1 اوفر 8 ماينس 9 اوفر 2 اكس بلس 27 اوفر 16 اكس باور كام؟ 2. ده كده الاكسبانشن الاولاني، فاينل انسر بتاعي. طيب تعالوا نشوف اللي بعديها. بي اي. دلوقتي ايه الفرق ما بين دي ودي؟ ان 3 بقت 6، يعني تعمل لها تايمز كام؟ 2، يعني كانها، تعالوا نشوف كده، كانها 2 بلس 6 اكس فور نيجاتيف 3، فالاقي ان الرقم ده اخد 2 كومن بقت 1 بلس 6 على 2 3 اكس فور كام؟ نيجاتيف 3. يعني لو عايز اجيب الترم بتاع اكس سكويرد هعمل نيجاتيف 3 تايمز نيجاتيف 4 على 2 فاكتوريال، بس المره دي بقى بدل ما في 3 اوفر 2 سكويرد هتبقى في 3 هول سكويرد، وما انساش ان في ايه بره؟ في 1 اوفر 8 بره.
جاي عامل -3 times -4 divided by 2 الكلام ده times 3 squared divided by 8 فيطلع 27 over كام؟ 4. يبقى أنا عندي هي 27 over كام؟ 4. طيب وبعدين اللي بعديها هي بس اتضربت في 4 minus x وعندي 4 minus x اضربه في الاكسبانشن بتاعي اللي هو 1 over 8 minus 9 over 2x plus 27 over 16 x squared. طيب انا هنا بدل ما اقعد افك كل حاجه هشوف ايه الحاجات الوحيده مش انا عايز الكوفيشنت بتاع اكس سكوير هشوف ايه الحاجات اللي فيها اكس سكوير او هتديني اكس سكوير. لو ضربت 4 في 1 over 8 مش هيديني اكس سكوير. لو ضربت 4 في نيجاتيف 9 over 2 اكس برضه هتديني اكس مش اكس سكوير. لكن لو ضربت 4 في 27 over 16 اكس سكوير هتديني. فاروح جاي ضارب 4 في 27 over 16 اكس سكوير. الكلام ده هشوف بلس نيجاتيف اكس تايمز دي هتديني اكس مش اكس سكوير. طيب نيجاتيف اكس تايمز نيجاتيف 9 over 2 اكس سكوير هتدي سوري اكس تايمز نيجاتيف 9 over 2 اكس هتديني عشان اكس تايمز اكس في اكس سكوير. فلان دي هتبقى بلس 9 over 2 عشان نيجاتيف 9 over 2 تايمز نيجاتيف 1 اكس سكوير. ده تايمز ده هيديني اكس باور 3 خلاص مش عايزها. ده معناها ان انا هعمل طالما عايز الكوفيشنت يبقى عايزه من غير الاكس. فتبقى 4 over 27 4 times 27 over 16 plus 9 over 2 هتطلع equal هعمل 4 times 27 على 16 plus 9 over كام؟ 2 هتطلع 45 على 4. بس انا تقريبا حسبت حاجة غلط. 4 في 27 على 16 plus انا في حاجة كاتبها غلط عشان كده. انا هنا لما دخلت ال 1 over 8 دي هتبقى 9 على 16. سوري يا جماعة دي 9 على 16 9 على 16 دي هتبقى 9 على 16. طبعا ما اثرتش معانا هنا عشان هنا اتعاملت مع الاكس باور 3. دي هتبقى 9 على 16 هتبقى بلس 9 على 16 هتطلع 107 اوفر كام؟ 16. اوكي. طيب ده كده كويستشن 10. شوف اللي بعديه. طيب معلش يا جماعه ثانيه واحده. طيب بعد كده بيقول لي given 9 على t squared over t minus 3 equal كذا find the values of a and b. طيب نفس الكلام دي partial fractions. هعمل ايه؟ اول حاجه هاخد common denominator من اللي تحت. common denominator من تحت طبعا هيبقى t squared t minus 3 وايه اللي هيتاخد فوق. طيب الاي كان تحتيها تي دي انا عملت فيها ايه عشان توصل للكلام ده؟ ضربتها في تي زيها عشان تبقى تي سكويرد وتي ماينس 3. ده معناها ان انا لازم اضرب الاي في تي وتي ماينس 3. طيب بلس البي كان تحتها تي سكويرد انا ضربتها في كام؟ في تي ماينس 3 فتبقى بي في تي ماينس 3 بلس السي كان تحتها تي ماينس 3 ضربتها في تي سكويرد فاروح جاي ضارب السي في تي سكويرد. ده معناها ان انا عندي ايه t minus 3 plus b في t minus 3 plus c في t squared. الكلام ده لازم اللي فوق يبقى equal لفوق فيبقى equal كام؟ 9. طب عشان اجيب ال a هجيبها اخر حاجه عشان فيها 2 brackets. طب عشان اجيب ال b احط ال to get b احط ال t بكام؟ بزيرو. فدي هتتشال ودي هتتساوي هيبقى عندي نيجاتيف 3b. يبقى عندي نيجاتيف 3b 9 divided negative 3 3. طيب عشان اجيب السي اقعد التي بكام؟ 3 عشان اطير ده وده فتبقى 3 minus 3 0 هيتشالوا
فيبقى عندي 3 سكوير يعني 9 سي equal 9. ده معناها ان السي بكام؟ ب 1. واخر حاجه اعوض الفاليو بتاع التي، قصدي بتاع البي والسي هنا. اعوض التي باي حاجه، ممكن اعوض التي ب 1. فيبقى عندي 1 minus 3. 1 minus 3 يعني نيجاتيف 2a equal. اعوض هنا ب 1. 1 minus 3 يعني نيجاتيف 2 times نيجاتيف 3 فهتبقى 6. هتروح الناحيه الثانيه 9 minus 6 3. 3 minus 1 2 فهتبقى نيجاتيف 2a equal 2. فده معناها ان ال a بنيجاتيف 1. بس كده. طيب b بيقول لي انتجريت الكلام ده من 4 ل 12. واكيد طالما عملت كده فوق بارشل فراكشنز يبقى هستخدمه. عندي من هنا من 12 ل 4. الايه بكام؟ قلنا نيجاتيف 1. عندي نيجاتيف 1 اوفر تي بلس ماينس بقى ماينس 3 على تي سكويرد بلس 1 على تي ماينس 3. طيب هعمل الانتجريشن اللي تحت ده ازاي؟ طالما لينير اقدر اعمل لن، فتبقى نيجاتيف لن تي عشان في نيجاتيف 1 فوق. بعدين ده مش لينير فممكن اطلعه تبقى ماينس 3 تي باور نيجاتيف 2. ازود الباور باي 1 تبقى تي باور نيجاتيف 1 على نيجاتيف 1. فتبقى هنا بلس 3 تي باور نيجاتيف 1. واللي تحت لينير فهعمل هنا اقدر اعمل بلس لن تي ماينس 3. الكلام ده من كام لكام؟ من 12 ل 4. يبقى عندي نيجاتيف لن 12 بلس 3 على 12 بلس لن 12 minus 3 يعني لن 9. الكلام ده minus نيجاتيف لن 4 بلس 3 على 4 بلس لن 4 minus 3 يعني لن 1 اللي هي 0 فهتتشال. هلاقي في الآخر أنا عندي لن 9 minus لن 12. طالما بينهم ماينس يبقى أقدر أعمل ديفايدد، فدي تبقى لن 9 على 12 بلس 3 على 12 minus minus لن 4 فهتبقى بلس لن 4 minus 3 over 4. ففي الآخر هعمل بلس للنت فده معناها ان هي تايمز، ففي الاخر هتبقى ايكوال لن 4 تايمز 9 over 12 تطلع لن 3 كده 3 over 12 minus 3 over 4 تطلع minus half. يبقى ده الفاينل انسر بتاعي. طيب كده هنا اللي بعديها بيقول لي ايه؟ Figure 3 shows a sketch of part of the curve with parametric equations x equal to ln t minus 3 y equal 6 over t. ماشي. احنا كده هنضطر نمسح الكلام ده كله عشان هننزل تحت. طيب عندي x equal to ln t minus 3 y equal 6 over t. The finite region shown shaded in the figure is bounded by the curve c and the y-axis. The x-axis on the line with equation y equal to ln 9. تمام. The region R is rotated. تمام. show that the exact volume. طب انا عارف ان الرول بتاعت الفوليوم هي ايه؟ integrate في باي هنا من b ل a y squared dx. سوري. ده معناها ان انا انتجريت من b ل a. الواي بكام؟ من 6 على t فتبقى 6 على t سكويرد دي اكس. طب هل انا ينفع انتجريت حاجه t دي اكس؟ لا، فلازم اعمل سبستيتيوشن فاجيب دي اكس باي دي تي. ايه الديفرنشيشن بتاع اللن؟ اعمل ديفرنشيشن اللي جوه على نفسه فتبقى 2 على، عشان هنا هي في 2 هنا فالديفرنشيشن اللي جوه 1 ف 1 تايمز 2 2 على نفسه اللي هو 2 على t ماينس كام؟ 3. اوكي. طيب فده معناها ان الدي اكس ايكوال، فده معناها ان انا هانتجريت باي 6 سكويرد يعني 36 على تي سكويرد تايمز 2 على تي ماينس 3 دي تي. شلت الدي اكس وحطيت مكانها 2 على تي ماينس 3. الليميتس بتاعتي الاكسات كانت
2 لن 9 واكس ايكوال 0. دي كانت الليميتس بتاعتي، فلازم اكونفرت الليميتس عشان انا خلاص حولت كله تي. فاعوض هنا الاكس واجيب التي. فالاكس هنا عندي ب 2 لن 9، فيبقى عندي 2 لن 9 ايكوال 2 لن تي ماينس 3. ده معناها ان لن عملت ديفايد تو ناحيتين، لن تي ماينس 3 ايكوال لن 9. خلاص اقدر اشيل لن مع النان، لن تي ماينس 3 ايكوال لن 9. فاقدر اشيل لن مع اللن تبقى تي ماينس 3 ايكوال 9. ده معناها ان تي 9 بلس 3 هتبقى 12. انا عندي هنا دي 12. نفس الكلام هعوض بالزيرو، فيبقى عندي 2 لن t minus 3 equal 0. ده معناها ان لن t minus 3 equal 0. 2 بالديفايدد، فده معناها ان t minus 3 equal 0 يعني 1. ده معناها ان t بكام؟ 4. يبقى 12 و4. طيب هرجع ابص كده هلاقي ان الاي ب 9 على t سكويرد اوفر t minus 3. انا عندي اهو تحت t سكويرد في t minus 3 فوق، بس محتاج اخليها ايه؟ 9. فهاخد ايه بره؟ ممكن اخد 9. انا عندي هعمل 36 تايمز 2 تطلع 7. يعني انا هنا من الاخر دي 12 و4 وباي 72 على تي سكويرد تي ماينس 3 دي تي. مش انا عايز جوه يبقى 9 عشان اشيلها واحط مكانها اي، فهاخد ايه بره؟ اخد 9 كومن فاكتور. هعمل 72 ديفايدد 9 تطلع 8. فيبقى عندي 8 باي الانتجريشن من 12 ل 4 9 على تي سكويرد في تي ماينس 3 دي تي. فيبقى خلاص الكي بتاعتي بكام؟ ب 8 باي تايمز اي، عشان ده كله اشيله واحط مكانه ايه؟ فده معناها ان هي تبقى 8 باي. انا معايا الانتجريشن بتاع ده بكام؟ احنا جايبينه من بي لو كان لان 3 ماينس هاف، هتبقى 8 باي لان 3 ماينس كام؟ بس خش على اللي بعدي. question 12 يقول لي relative of x origin O the vector P has position vector كذا. ماشي نكتبهم بطريقة المريحة بالنسبة لنا. ال A ب 2 نيجاتيف 3 ونيجاتيف 2. ال B ب 3 2 5. و C ب 2 و4 ونيجاتيف 3. طيب يقول لي the line L pass through the points A B. find the vector A B. A B يعني هعمل ايه؟ B minus ال A. B minus A ده minus ده 3 minus 2 1. 2 minus minus 3 5. 5 minus minus 2 هتبقى كام؟ 7. فيبقى عندي 1 و5 وكام؟ و7. ادي أول جزء. طيب B find the vector equation for the line L. vector equation يعني R equal starting point. هو بيقول لي pass through AB، يبقى الدايركشن بتاعي على طول AB والستارتنج بوينت A. فتبقى A اللي هي 2 ونيجاتيف 3 ونيجاتيف 2 بلس لامدا كام؟ 1 و5 وكام؟ 7. وعلى فكره لو خدت بيها هتبقى صح برضه، يعني انت اخدت ستارتنج بوينت بي هتبقى صح برضه، مش فارقه طالما هو بيعدي pass through التو بوينتس دول. طيب سي بيقول لي show that the size of the angle CAB is كذا. انا عارف ان كوزاين ثيتا هي اللي بتجيب لي الانجل، هي كوزاين ثيتا ايكوال الرول اللي احنا واخدينها في الفيكتورز. بس هستخدم انهي تو فيكتورز؟ لازم استخدم بدخل في النص واطلع بره، تبقى اي بي واي سي دول اللي انا هستخدمهم. طيب انا جايب اي بي اهو، فاي سي هجيبه اللي هو سي ماينس الاي. 2 ماينس 2 تبقى 0. 4 ماينس ماينس 3 هتبقى 7. نيجاتيف 3 ماينس ماينس 2 هتبقى كام؟ نيجاتيف 1. طيب
فوق، يبقى عندي هنا كوزين ثيتا ايكوال 1 5 7 تايمز 0 7 نيجاتيف 1 على الماجنتيود 1 سكويرد بلس 5 سكويرد بلس 7 سكويرد تايمز الماجنتيود بتاع 0 سكويرد بلس 7 سكويرد بلس نيجاتيف 1 سكويرد. ففي الآخر هلاقي كوزين ثيتا ايكوال، هعمل ده تايمز ده 1 تايمز 0 ب 0 بلس 7 تايمز 5 ب 35 بلس 35 بلس نيجاتيف 1 تايمز 7 هتبقى ماينس 7 على روت 1 سكوير بلس 5 سكوير بلس 7 سكوير هتبقى روت 75 تايمز روت 7 سكوير بلس 1 سكوير بلس 5 روت 2 ثيتا ايكوال، هعمل شيفت كوزين الكلام ده 35 شيفت كوزين 35 minus 7 اللي هي فوق على روت 75 تايمز 5 روت 2 تطلع 62.8 زي الشغل. طيب هنا بيقول لي hence find the area of triangle CAB. انا عندي لاين L اهو، بوينت A و B عليه، حط C في اي حته مش فارقه، التريانجل ده. طيب انا عارف ان انجل CAB بكام؟ 62 بوينت كام؟ 8. وخلاص هعمل هاف AB times AC times sin 62.8 فتبقى half times root AB اللي هي root 75 times AC اللي هي root 5 root 2 times sin 62.8 فتطلع equal 27.2. بعدين بيقول لي the point D lies on line L given that the area of triangle CAD is twice the area of triangle CAB. طيب أظن إن إحنا خلاص ممكن نمسح الكلام ده. طيب دلوقتي أنا عندي لاين L أهو. طيب تعالوا نبص على سي دلوقتي. انا عارف ان انا عندي ترينجل ولان عليه A و B اهو. طيب نحط سي في اي حته. وانا عندي بوينت دي على اللاين ال وعايز ترينجل سي اي دي يبقى توايس الاريا بتاعت ترينجل سي اي بي. يبقى انا عندي بوينت دي هنا يا اما هنا يا اما هنا مثلا، عشان يبقى سي اي دي دبل سي اي بي. طيب باللوجيك كده لو هما ثلاثه على نفس اللاين سي اي، قصدي الدي والاي والبي، وانا بقول انا عارف ان اللاين، عارف ان الايكويشن بتاعت اللاين هي ار ايكوال الستاتيك بوينت بتاعتي احنا كنا واخدينها A2 نيجاتيف 3 ونيجاتيف 2 بلس لامدا في الدايركشن اي بي اللي هو 1 و5 وكام؟ و7. طب ما خلاص لو انا عارف ان الاريا دبل يبقى اللي انا همشيه من الاي للدي لازم يبقى الدبل اللي انا همشيه من A للبي. فعشان كده اقدر اقول ان البوينت دي
هي 2 نيجاتيف 3 ونيجاتيف 2 بلس ال 2 1 و 5 و 7. دي اول بوينت للدي، او الار ايكوال 2 ونيجاتيف 3 ونيجاتيف 2 ماينس 2 في 1 وال 5 وال 8 وال 7. انا عندي بوينت دي يا اما هتبقى عندي 2 بلس 2، يعني يا اما هتبقى 4 مكان نيجاتيف 3 2 تايمز 5 10 ماينس 3 7 نيجاتيف 2 14 14 ماينس 2 يعني 12 يعني 4 و 7 12 او 2 ماينس 2 تبقى 0 نيجاتيف 3 نيجاتيف 2 تايمز 5 نيجاتيف 10 نيجاتيف 3 ماينس 1 يعني نيجاتيف 13 نيجاتيف 13 واخر واحده تبقى نيجاتيف كام؟ 16. يبقى تاني انا هنا الاريا بتاعت سي اي دي هي دبل سي اي بي. طب ما انا الانجل ده ثابت اللي هو 62.8 واي سي ثابته، فلو انا عايز الاريا الدبل يبقى الحاجه الوحيده اللي قدامي ان انا دبل السايد ده، فان انا امشي من سي لدي يبقى الدبل ان انا امشي من سي لبي. عشان الاريا بتاعت ترانجل سي اي بي احنا جبنا هاف تايمز اي سي تايمز اي بي. طب لو عايز اجيب الاريا بتاعت ترانجل تاني هتبقى هاف اي سي اي دي. فدي ودي ثابته، فعشان اجيب الدي لازم امشي الدبل بقى. هي دي الحاجه الوحيده اللي هتخلي لي الاريا بتاعت ده دبل ده. عشان امشي من الاي للدي يبقى دبل ان انا امشي من اي للبي. فكل اللي انا عملته ان انا عوضت اللامدا بكام؟ ب2. دي كده كويستشن 12. شوف كويستشن 13. بيقول لي figure 4 shows the catch of the equation of the curve y equal 12x squared ln 2x power 2. طيب ده figure هو ماشي y equal ماشي. بيقول لي the trapezium rule for the values. ماشي انا عارف ان trapezium rule هي half في الهايت، والهايت هو اللي بجيبه من على الاكس، فهتبقى 1.25 minus 1 او ده ماينس ده فهيبقى 0.25 في بيز 1 اللي هي 8.32 بلس بيز لاست اللي هي 99.8 بلس 2 في بقية البيزز اللي هي 21.4 بلس 40.6 بلس 66.6. حط ده كله على الكالكليتر تطلع إجابة إيه؟ عايزة two significant figures فتطلع 46. طيب B بيقول لي use substitution u equal x squared to show that the area. طب أنا عارف إن الاريا هي integration عندي الليميتس بتاعتي من 1 ل 2 y dx. فأنا الواي بتاعتي بكام؟ الواي هي 12x squared ln 2x squared dx. طيب في السبستيوشن أول حاجة بعملها إن أنا convert الليميتس. فأنا عندي هنا الليميتس دايما في السبستيوشن بشتغل بالجيفن اللي هو يو ايكوال اكس سكوير. عندي الاكسات ودي عندي اليو. الاكس كانت 2 1 فاليو هتبقى كام؟ 2 سكوير يعني 4 1 سكوير يعني كام؟ 1. ده معناها ان انا اول حاجه هعملها هنتجريت من 4 ل 1. وبعدين تاني حاجه بعمل ديفرنشيشن فيبقى عندي دي يو باي دي اكس ايكوال ايه؟ 2 اكس. ده معناها ان دي اكس باي دي يو ايكوال 1 على 2 اكس. طيب يبقى عندي 12x سكويرد تمام لن 2x سكويرد 12x سكويرد لن 2x سكويرد اللي هو ده، والدي اكس هشيلها واحط مكانها 1 اوفر 2x دي يو. بعدين بقى سبستيوت 12 ديفايدد 2 بكام؟ 6 هتبقى 6 والاكس سكويرد ديفايدد اكس هتبقى اكس. دايما اسمبليفاي قبل ما ابدا اعمل سبستيوشن. بس انا عارف ان الاكس بيو باور هاف اللي هي روت يو يعني، فهنتجريت من 4 ل 1 هتبقى 6 يو باور هاف ولن انا عارف ان اكس سكوير بيو فهتبقى لن 2 يو زي الشو ذات دي. انا كده وصلنا للشو ذات. طيب بيقول لي hence
find the using calculus find the exact area of R. طيب اعمل انتجريشن للكلام ده هنا في تو فانكشنز تايمز بعض، فلازم اعمل لهم انتجريشن باي ايه؟ باي بارتس. طالما في لين يبقى هعمل انتجريشن باي بارتس، وانا عارف ان دايما في البارتس اللين هي اليو. طيب عندي هنا يو بلن 2 يو، فتبقى اليو داش بكام؟ تبقى 1 على يو، بعمل ديفرنشيشن اللي جوه على نفسه. طيب الفي داش هتبقى كام؟ هتبقى 6 يو باور هاف، هتبقى الفي زود باور باي 1 6 يو باور هاف على 6 يو باور 3 اوفر 2 زود باور باي 1 divided in يو باور. اضرب ده في ده، اولا 6 دي هتبقى ايكوال، تبقى 4 يو باور 3 اوفر 2. اضرب ده في ده فيبقى عندي 4 يو باور 3 على 2 لن 2 يو ماينس الانتجريشن بتاع 4 يو باور 3 على 2 اوفر يو 3 يو، فيبقى عندي 4 يو باور 3 على 2 لن 2 يو ماينس. طيب 4 يو باور 3 على 2 ديفايدد باي يو دي هتبقى 4 يو، يعني ده كده هعمل 3 على 2 ماينس 1 فتبقى 4 يو باور هاف، فالانتجريشن بتاعها هيبقى 4 يو ازود الباور باي 1 تاني على نيو. ليه بقت 4 يو باور هاف؟ عشان دول ديفايدد فبعمل باورز ماينس، ف 3 اوفر 2 ماينس 1 بهاف، فبعد ما فبقت 4 يو باور هاف، فازود ده بقى اللي هعمل له انتجريشن، فهبقى مزود الباور باي 1 فتبقى 4 يو باور 3 على 2 على 3 اوفر 2. في الاخر هتبقى 4 يو باور 3 على 2 لن 2 يو ماينس 8 اوفر 3 يو باور 3 اوفر 2. الكلام ده من كام لكام؟ من 4 ل 1. طيب هكمل. هعوض بقى مرة بالفور، فيبقى عندي 4. شوف كده 4 باور 3 اوفر 2 دي هتديني كام؟ تطلع 8. يبقى عندي 32. ده لما اجي اعوض بالفور، 4 باور يو اوفر 4 باور 3 اوفر 2 ب 8، 8 تايمز 4 ب 32 لان 2 يو لا 2 تايمز 4 تبقى 8 ماينس، احنا قلنا ال 4 باور 3 اوفر 2 ب 8 فتبقى ماينس 64 على 3 ماينس 64 اوفر 3. ده لما عوضت بالفور هنا الكلام ده ماينس، هعوض بالايه؟ بال1 فهتبقى 4 لان 2 ماينس 8 اوفر 3، ففي الاخر 32 لان 8 ماينس 4 لان 2. طبعا لازم اخليهم كلهم نفس اللان عشان اقدر اعمل ديفايدد او تايمز او واتس ايفر، طيب او اعمل بلس او ماينس. فدي انا عارف ان اللان 8 هي لان، يعني دي هي 32 لان 2 باور 3. انا عارف ان الباور ده اقدر انزله، فاعمل 32 تايمز 3 بتاع 96، ده معناها ان انا عندي 96 لان 2 ماينس 64 على 3 لامدا ماينس 4 لان 2 بلس 8 اوفر 3. في الاخر خالص الفاينل انسر هنعمل 96 ماينس 4، فيبقى عندي 92 لان 2، بعد كده هنعمل نيجاتيف 64 على 3 بلس 8 اوفر 3 يطلع ماينس 56 اوفر 3. فده الفاينل انسر بتاعي بالفورمولا هو عايزه. بس كده question 13. شكرا.